السلام عليكم خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيت نشارك معكم النهار ديالي انا ووليداتي. خرجنا شوية نبدلوا الجو ونساو الروتين ونتهلاو في ريوسنا شويه. مشينا لواحد المنتزه زوين، ولكن البرد في العشية ما نقولش لكم، كان برد بزاف. وصافي وحنا ندخلوا لواحد القهوه، واللي عجبني فيها بزاف ان فيها واحد الركن خاص بالوليدات. غنشارك معكم واحد ال commande خديتها من qualité prix raisonnable، دايرين فيها promotion. قطعت ورقة من خديت جوج كراطن، يلاه وصلوني غير دابا. هذه فيها وقيلا 12. باش كيعجبوني كيصيفطوهم يعني مربينهم مزيان مع الدجاج وداكشي. جوج ديال بزاف ديال الكراطن ما يتهرسوش. هذه ديال كيكة، شي خديت الصغيرة، كون غير خديت غير الكبيرة. زوينة هذه باش لا درتي كيكة تديري من هنا الوسط الشوكولاط ولا شي حاجة. كنت انا صراحة بغيت الكبيرة وصافي. هذه خديتها بحال بغيت نقلي ولا شي حاجة نحطها هكا. مام زوينة، ندير فيها هكا قهوة العربي ديال كتجي زوينة. هذه بشحال خديتها؟ قيله واحدة 12 دينار ولا حاجة هكا، 12 دينار. هذه خديتها ب 4500. هذه وقيله خديتها بشي 8000 حاجة هكا، نسيت. عجبوني ديال القهوة عربي، دايرين فيهم promotion. انا اغلبية الماعون ديالي كله الماعون ديالي من qualité prix raisonnable، كتعجبني الصراحة. شو هادو شحال زوينين. شوية من عجبوني هادو ديال قهوة وحليب. انا الشوم غير كنشوف الا كان شي حاجة مهرسه ولا شي حاجة زوينة. هادو تا هما 28 دينار. غدا من الصغار شوية، ماشي بزاف، 3000 فرانك ولا حاجة. وصلوا لاباس بعدا. هاي كان ميكاشي كتكون كتحيد الاخرين الصغار تما فيهم. دابا نوريكم الطناجر. قالك وحده فيها ال doré وحده فيها الكحل، وحده كبيرة وحده صغيرة. خفيف. بعد انا اللي غنركب لهم هذوك الراس. حيدر دابا نعاود خديت هذا. شوف دوك اللي فيهم الفراشة دايرين فيهم ديك البلاستيكه رقيقه حتى كيجبدوها هما كيحلوها، يعني دايرين فهمتي، كاين كلهم هابطينهم على 29 دينار، زوينين. شوفوا بعدا واش وصلوني كلهم مزيانين، شي حاجة مهرسه ولا شي حاجة. المهم هما ملي كتكون شي حاجة مهرسه ولا شي حاجة كيبدلوها لك. واحد صاحبتي خدات من عندهم حتى لقات منهم طرتين مهرس بدلوه ليها. صعبة كلهم مزيان. اش كاينين وحدين 19 دينار زوينين حتى هما. هذا انا خديت واحد وحماتي خدات واحد، نخلي غير واحد خديناه في الكحل وواحد خديناه في الحمر. ها شوار. خديناه على 29 دينار، 29 دينار و800 يعني 30. زوين. عادي تكون فيها هذه. اي لا ناقصها شي حاجة. ناقصها هادي، حنا نركبوها لراسنا. شتي؟ شفتها حنا كنركبوها. هادي في الحمر وحده في الكحل. بلا ما نخلي هادي صافي، حليت معكم الحمراء. هادي دايرين لها ب 16، ما صراحة حسيتها خفيفة بزاف، ما عرفتش نطيب فيها ونقول لكم. عاد انا كتاخذ 16 هكا مع بعضياتهم هكا، يعني وحده صغيرة وحده هكا كبيرة، ولكن راه خفيفة بزاف. ما عرفتش نجربها ونشوف واش زوينة ولا لا. انا نتصور مادام خفيفة بزاف كتحرك. من بعد ما شاركت معكم الماعن اللي خديت من Qualité Prix Raisonnable، زويونين صراحة عجبوني. مازال هذوك الطناجر جاوني خفاف ماشي كيف ما بغيت، ولكن زوينين. نقدر فهمتي نسلق فيهم المقارونه خفاف. دابا نجربهم ونقول لكم كيفاش جاو في الطياب وصافي. دابا ملي ساليتو داكشي عيط عليا راجلي قال لي اش كديري، قلت له غير الدار. قال لي صافي، قال لي انا كنتسناك برا. دغيا لبست محمد ادم وصافي خرجت. قال لي يلاه نمشيو عند حدا اختو، كاين واحد المنتزه زوين كنتلاقى انا وياها تما كاين، وكنهزو الدراري الصغار وكنخليهم يلعبوا وصافي. دابا راني وقفت قلت له انا راه مع فطرت معطلة ما تغديتش. قال لي تاخدي مقلوب، قلت له لا الشاباتي كيعجبني، الشاباتي كيجي بحال ديال البطبوطه ديالنا. صافي راه مشى ياخذو وانا كنتسنى فيه دابا. فين لحتي الساروت ماما؟ عرفتي غير كينوض باباه من الطوموبيل وكيجي هوايا التونسية، عا كينوض باباه من الكرهبه كيقولوا، وكينوض هو كيجي في بلاصتو. صافي كنخاف كنسكتها انا دغيا باش ما يديرهاش، نخاف. شي بلاصة الشاباتي ها هو هذاك اللي قدام الماطر تما في باردو، عنده شاباتي واعر الصراحة. ايوا صافي، هنا غادا ناكلو في الطريق، لحد باقي سخون مع باقا الطريق طويلة شويه. وهذا ديال بنتي وهذا ديالي، خدينا جوج. شو كيفاش كيجي، شوف بحال البطبوطه ديالنا، فيه الاومليت بالمعدنوس والبصله والطن والفرماج. صافي كيعاودوا يحطوا الفرماج اللي كيذوب وتيحطوا فيه الهريسه والسلطة مشويه. انا ما درتش السلطة مشوية وما درتش الهريسه حيت عندي الحرقة ما نقدرش نديرها، قلت له دخلي لي بلا حار. صافي وتيديروا فيه الحار والسلطة مشوية والاومليت كيجي بنين الصراحة. وهذا احسن واحد كيصاوبوه هنايا في بالي. هذا الملعب اللي كيجيو يلعبوا فيه ملعب رادس. وهذا ايوا صافي قربنا. تونس الخضراء، تونس الخضراء يا ارض. شوفوا المشيشات شنو رجل المشيشات بالليل كيطلعوا فوق الطبوب. تونس الخضراء يا ارض السلام، موطن الاحرار يا ارض الكرام، نحن ضد للفداء طول المدام. صافي هنا جيت انا ولوسي ومن بعد غيخلط لنا بسام وراجلها. شو محمد ادم مع بنت عمته. خاوية مع البرد. صافي خديت قهوة هنايا شربت منها، وكيك جبتو معايا من الدار صوبتو بالتفاح والليمون جا زويون. خاوية الدنيا، الناس فيها البرد. عرفتي تمشينا لذاك المنتزه، عرفتي والبرد ما نقولش لكم على برد فيه ما شاء الله الصراحة، غير ديال الصيف ولا ديال الوقت يكون سخون شوية. ايوا صافي وحنا نجيبو من هاد البلاصة زوينة مسدودة. فما كريب وفما ساندويتش. انا ما عنديش، عندي ناخذ حاجة مالحة. خدينا حنايا ساندويتش والدراري الصغار خداو بيتزا. كبار بيتزا كبيرة. صافي انا خديت ساندويتش. شو زوينة البلاصة، تخلي الدراري الصغار كيلعبوا، كتجلسي انت مرتاحة تهبطي اللي بغيتي. البلاصة دي معازيم بومهل زوينة الصراحة، خصوصا دابا في البرد. عرفتي راه قبيلة جلسنا زوينة البلاصة ديال المنتزه، ولكن في العشية كتبرد بزاف. صافي كملنا وراجعين للدار. عرفتي نعسوا مع بقاو كيلعبوا بزاف، عياو نعسوا.